شو رايك؟ بس الفوتة هو مو حرام؟ لا شو حرام، حلال ولا يهمك. خلص مانك جاي معي. طب وين هي اللي عم تحكي عليها؟ ليك. وينها؟ ليك ليك. هذا السمين؟ هذا هو؟ لك لا ليك ليك وراك. هي حقيقية رأفت؟ ايه حقيقية. فنانتنا الكبيرة اليسار رفيقي رسام. اهلين. يا امي شو رايك؟ شو رأيي؟ كارثة يا زلمة. أنا ما بستناها نهار لحتى أشوفها دقيقتين، لك بستناها العمر كله حتى أشوفها ثانية ثانية. أخي ضلك ناطرنا، ها تحرك، بلشت توصل. يلا bye bye bye.